انت غنيت لصدام؟ طبعا طبعا، لي الشرف اني غنى صدام الله يرحمه. هناك بعض الفنانين يعني يتحفظون على موضوع الغناء لصدام او لفترة حكم البعث. يمكن من خوفهم حاليا، ولكن انا ما اخاف الا من رب العالمين. صدام خلانا فوق الحمد لله رب العالمين. بعد ما راح صدام بعد يعني انا امور السياسة بعيد عنها، ما احب الامور، ولكن انا صدام احبه، رئيسي واحبه وافتخر اني غنيت لصدام حسين الله يرحمه. عيدين مرن علي، عيدين مرن علي وعن العزيز بعيد بعيد، وكل ما يمر الوقت دموع عين تزيد يا الغالية، يا قلبي يحمل صبور ولك لا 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 قلبي.